ولا يمكن تقديم الدرس بدون جدادة، كما أن أول وثيقة يسأل عنها المفتش هي الجدادة. وبالتالي هذه هي الصيغة التي أقدم بها جدادة لدرس مادة الرياضيات على هذا الشكل. إذن حصة البناء، حصة الترييض، حصة التقويم، وحصة الدعم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد أن تعرفنا على المثلث التعليمي التعلمي أو المثلث الديداكتيكي والرياضيات وأهدافه العامة والنهج الرياضياتي ومميزات الوضعية المشكلة، وكذا تعرفنا على مراحل تقديم الوضعية المشكلة ومراحل تقديم درس الرياضيات، توزيع الحصص ومجالات الرياضيات، نأتي إلى تقديم تعريف بالجدادة وتقديم جدادة نمطية لمادة الرياضيات صالحة لجميع المستويات الابتدائية. فلنبدأ على بركة الله. إذن لتعريف الجدادة سوف ننطلق من المثلث التعليمي التعلمي. وكما نعلم أن المتعلم هو المسؤول عن بناء المعرفة، ودور المعلم هنا هو التأطير، التوجيه، التعليم ونقل للمعرفة، وهو ما يسمى بالنقل الديداكتيكي. ولنجاعة هذه العملية يقوم المعلم بثلاث مهام: التخطيط، التدبير، والتقويم. والتخطيط يكون على 3 مستويات: على المستوى البعيد، وعلى المستوى المتوسط، وعلى المستوى القريب. وهنا التدبير نعني به التنفيذ، يعني تنفيذ ما تم التخطيط له. التخطيط على المستوى البعيد نعني به التخطيط السنوي أو التوزيع السنوي. والتخطيط على المستوى المتوسط نعني به التخطيط لوحدة أو لمرحلة. والتخطيط على المستوى القريب نعني التخطيط لدرس أو لحصة. وهنا نتكلم عن الجدادة. إذن ما هي الجدادة؟ الجدادة جزء من التخطيط الذي يسبق التنفيذ، ويمكننا أيضا أن نقول التخطيط المسبق لعملية التنفيذ، وهي ورقة تخطيطية أو بطاقة تقنية بيداغوجية تحدد فيها الأساسيات التالية: المكتسبات، الأهداف التي تترجمها وضعيات، الحيز الزمني، الوسائل التعليمية، أساليب التواصل والتقنيات، مرورا بوضعيات التقويم وصولا إلى وضعيات الدعم. ويجب أن تكون الجدادة مرنة قابلة للتعديل، يعني قابلة للتغيير، خصوصا عندما يكون التخطيط لدرس يشمل وضعيات التقويم ووضعيات الدعم. فهنا يمكن أن نعدل في وضعيات التقويم حسب درجة الصعوبات التي يعاني منها المتعلم، وكذلك نفس الشيء بالنسبة لوضعيات الدعم. إذن الجدادة وثيقة أساسية ولا يمكن الاستغناء عنها، ولا يمكن تقديم الدرس بدون جدادة، كما أن أول وثيقة يسأل عنها المفتش هي الجدادة. كما أن للمعلم حرية اختيار الصيغة أو النموذج الذي يمكن أن يقدم به الجدادة، ويمكن أن تختلف طريقة تقديم الجدادة من معلم لآخر، لكن الشيء الذي لا يمكن أن نختلف عليه هو الإطار المنهجي أو منهجية التدريس. بعد التعرف على الجدادة نأتي الآن إلى تقديم جدادة نمطية خاصة بمادة الرياضيات. أستعمل ورقة مزدوجة كبيرة الحجم وأخذها على الشكل التالي. ندون فيها العناصر التالية. إذن هنا المادة الرياضيات، الدرس مع كتابة رقم الدرس ونكتب هنا عنوان الدرس. ثم بعد ذلك نحدد المجال، هنا نحدد المستوى الثالث الرابع، المرجع الفضاء المفيد، إذن رقم الجدادة ورقم الوحدة. ثم بعد ذلك نقوم بتصميم هذا الجدول، نحدد فيه المكتسبات السابقة، الأهداف والامتدادات. إذن بالنسبة لهذه المعلومات تجدونها في دليل الأستاذ. ثم بعد ذلك نحدد المعينات الديداكتيكية أو الوسائل التعليمية كبطاقات الأعداد الحساب الذهني، الألواح، السبورة، دفاتر، كراسة المتعلم، أدوات الهندسية إلى غير ذلك، مع تدوين بعض الملاحظات في حالة ما إذا رأينا أن هناك درسين يمكن دمجهما في درس واحد، وإعداد جدادة واحدة دامجة للدرسين، أو تقسيم درس إلى جزئين. كمثلا رأيت أن هناك درس يحتوي على مجموعة من المفاهيم، يمكن تقسيم هذا الدرس إلى درسين وإعداد جدادتين كل جدادة لدرس. كمثلا
قياس سعة التخزين الرقمي وقياس الأطوال والكتل والمساحات. إذا درس يشمل مجموعة من المفاهيم، وهناك مفهوم جديد على المتعلم. إذا في هذه الحالة يستدعي الأمر إلى تقسيم الدرس إلى درس خاص بقياس سعة التخزين الرقمي ودرس خاص بقياس الأطوال والكتل والمساحات. ثم نمر للحصة البنائية. نعلم أن تقديم الدرس يتم عبر 5 حصص: حصة البناء، حصة ترييض، حصة ترييض، حصة تقويم، وحصة الدعم. إذا مدة حصة البناء أو مدة كل حصة هي 60 دقيقة، 5 دقائق لنشاط ترفيهي. ثم بعد ذلك لدينا هنا جدول. الصيغة التي أقدم بها الدرس هي كالتالي. إذا جدول مكون من 4 أعمدة: العمود الأول للسيناريو البيداغوجي، العمود الثاني نحدد فيه أنشطة التعلم أو أنشطة المعلم والمتعلم، أو يمكن أن نقول أنشطة تعليمية تعلمية. ثم العمود الثالث توجيهات لتدبير الأنشطة التعلمية، والعمود الأخير نحدد فيه المدة. كأول مرحلة نقوم بالحساب الذهني. إذا هنا نستعين بالأنشطة المبرمجة لهذا الدرس، تكون في الكراسة، ولكل حصة نشاط خاص بها للحساب الذهني. إذا العمل أو أشكال العمل تكون بشكل فردي، جماعي، أو ثنائي. بالنسبة للوسائل المعتمدة هنا هي بطائق أو بطاقات الأعداد الحساب الذهني وأوراق الحساب الذهني. نأتي للمرحلة الثانية وهي التقويم التشخيصي. هنا لدينا 3 مراحل. إذا كأول مرحلة نقوم بالتذكير بمفهوم أو خاصيات تساهم في بناء المفهوم الجديد، وهذا العمل كبداية يكون بشكل جماعي على السبورة. ثم تأتي مرحلة التقويم، نقوم فيها بعمليات سريعة حول هذه المفاهيم ولتثبيت هذه أو لتقويم هذه الخاصيات، وتكون بشكل فردي على الألواح أو على دفتر البحث. وهنا أنصح باستعمال دفتر للتطبيقات أو للأعمال التطبيقية ترافو براتيك، نستعمل فيه فقط قلم الرصاص والممحات، ونصحح بقلم أخضر جاف. ثم نقوم بعد ذلك كمرحلة ثالثة في التقويم التشخيصي بالدعم الوقائي. هنا نقوم بأنشطة سريعة لتثبيت التعلمات، وتكون بشكل جماعي على السبورة. هنا نركز في هذه المرحلة على المتعلمين الذين أخطأوا أثناء تصحيح العمليات السريعة للمرحلة الثانية وهي التقويم. ثم نمر لكتابة وضعية الانطلاق أو وضعية البناء، ونحدد الهدف أمام وضعية الانطلاق. يمكن أن نقوم هنا بتحديد خانة أو عمود خاص بالأهداف مع كتابة رقم كل هدف الذي سجلناه سابقا في جدول الأهداف: الهدف الأول، الهدف الثاني، الهدف الثالث، الهدف الرابع. يمكننا هنا أن نكتفي فقط بكتابة أرقام الأهداف. يمكننا هنا أن نستعين بوضعية شاملة لكل هذه الأهداف مثلا، ويمكننا أن نستعين بأكثر من وضعية حتى تحقق لنا الأهداف المرجوة من هذا الدرس. إذا تكتب وضعية البناء. نعتمد في التوجيهات لتدبير الأنشطة التعلمية على مراحل النهج الرياضياتي، ونبدأ بأول مرحلة وهي مرحلة التعاقد. إذا هنا مرحلة التعاقد كما قلنا سابقا تكون بشكل جماعي. إذا تقدم فيه وضعية البناء على السبورة، يتم قراءة الوضعية مع الشرح وتوضيح المطلوب من المتعلم القيام به بعد ذلك بشكل فردي. ثم تقدم له الوسائل التعليمية ونحدد له المدة الزمنية اللازمة للإنجاز. إذا هذه المرحلة مدتها تقريبا 5 دقائق. ثم بعد ذلك تأتي مرحلة الفعل، يعني هنا نترك المتعلم يواجه الوضعية بشكل فردي ويحاول إيجاد حل اعتمادا على مكتسباته. تأتي بعد ذلك مرحلة الصياغة، يحاول المتعلم صياغة واستخلاص الحلول والمعارف التي توصل إليها المتعلم خلال تفاعله مع الوضعية. إذا هنا يقوم بصياغة حل مؤقت حسب مكتسباته السابقة وتصوراته حول الحل. ثم بعد ذلك تأتي مرحلة التداول. إذا هنا تكون بشكل جماعي،
يتم الخروج من المرحلة الفردية إلى المرحلة الجماعية، إذن ومناقشة ما توصل إليه من حل داخل الجماعة. إذن هنا مرحلة التداول يقوم المتعلم بمقارنة ما توصل إليه بما توصل إليه زملاؤه، حسب إذا كان عمل في زمر يعني في مجموعات أو عمل بشكل فردي. ثم بعد ذلك يتم تصحيح بشكل جماعي على السبورة، وهي تسمى مرحلة المصادقة، أيضا تنتمي إلى مرحلة التداول. هنا تتم مناقشة الحلول بشكل جماعي مع الأستاذ وتصحيح الأخطاء، وبالتالي بعد ذلك تأتي مرحلة المأسسة لإيجاد حل نهائي مشترك وتأسيس المفهوم الرياضياتي الذي نريد الوصول إليه، يعني كبناء مفهوم أو قاعدة أو خلاصة. وعند التوصل إلى القاعدة أو الخلاصة يمكن هنا الانتقال إلى كتابة هذه الخلاصة على دفتر القواعد، كما يمكن قراءة تلك الخلاصة أو القاعدة الموجودة في كتاب المتعلم. وبعد البناء تأتي مرحلة الترييد، وكما نعلم أنها تتكون من حصتين، مدة كل حصة 55 دقيقة، يمكن تقديمها على الشكل التالي، كما يمكن دمجها مع حصة البناء حسب الصيغة الثانية، ذلك بتطبيق ما تم اكتسابه في مرحلة البناء. هنا نكتب الهدف، وهنا نكتب الوضعية الترييدية المناسبة لهذا الهدف. بالنسبة للوضعية هنا يمكن أن نستعمل الوضعية الموجودة بالكراسة كأكتشف أو أطبق، ويمكن أن نجد وضعية اختيارنا مناسبة للتدرب على المفهوم الذي تم بناؤه في حصة أو في مرحلة البناء. إذن هنا شكل العمل يكون جماعي أثناء قراءة وشرح الوضعية، ثم بشكل فردي يعني مرحلة الإنجاز، وتتم على الألواح أو دفتر البحث أو الكراسة، وهنا نكتب حل لتلك الوضعية. حصة الترييد بشكل عام تمر على الشكل التالي. إذن أولا حساب ذهني، إذن نستعمل فيه الأنشطة الحساب الذهني المبرمجة لهذا الدرس. في كراسة المتعلم كل حصة لها نشاط للحساب الذهني. إذن العمل يكون جماعي فردي أو ثنائي باستعمال بطاقات الأعداد وأوراق الحساب الذهني. عادة نترك أوراق الحساب الذهني إلى آخر حصة في الأسبوع، وهي حصة الدعم والمعالجة. إذن طول الأسبوع نستعمل بطاقات الأعداد الحساب الذهني. ثم تأتي المرحلة الثانية، وهي مرحلة التقويم التشخيصي، ويتم فيها تذكير بما اكتسبه المتعلم في حصة البناء، ويكون هنا عمل جماعي وفردي. الهدف هنا هو تذكير ومراجعة وتثبيت ما تم اكتسابه في مرحلة البناء واستكمال مرحلة الترييد. ثم نمر لمرحلة الترييد. إذن كأول مرحلة يتم إنجاز أنشطة الترييد. إذن هي أنشطة مبرمجة في كراسة المتعلمين. إذن ندونها هنا ونحدد كذلك الأهداف المناسبة لهذه الأنشطة. أولا يكون العمل جماعي، يتم أثناءه اتفاق أو التعاقد ديداكتيكي على كيفية الاشتغال، مع أهمية اتباع الخطوات المنهجية في تقديم الأنشطة كقراءة وضعية أو المسألة وفهم الأسئلة والتعليمات. ثانيا تحديد المعطيات الأساسية يعني العددية واللغوية. ثالثا تحديد المطلوب القيام به أو إنجازه قبل البدء في اختيار وطريقة ومنهجية الإنجاز. ثم بعد ذلك يكون عمل فردي على الكراسات، هنا نترك المتعلم فرصة للاعتماد على نفسه لإيجاد الحل. وبعد ذلك نمر لمرحلة التصحيح، تكون بشكل جماعي على السبورة. تتم أثناء هذه المرحلة رصد التعثرات وتحديد الصعوبات التي يعاني منها المتعلمين. ثم بعد ذلك يتم التصحيح بشكل فردي على الكراسات. إذا تأتي مرحلة الدعم الفوري والمعالجة بالنسبة للمتعلمين المتعثرين. يتم تحليل الأخطاء المرصودة واستثمارها في المعالجة الفورية أو خلال حصة التقويم والدعم. إذا هنا نرصد الأخطاء أو الصعوبات التي يعاني منها المتعلمين، وعلى أساس هذه الأخطاء نقوم بعالجتها في حصة التقويم أو الدعم. الآن بعد حصة الترييد نمر لحصة التقويم، وهي الحصة الرابعة في هذا الدرس. إذا دائما نستهلها بحساب ذهني، إذا الأنشطة المبرمجة لهذا الدرس. إذا العمل هنا يكون جماعي أو فردي أو ثنائي باستعمال بطاقات الحساب الذهني. ثم تأتي المرحلة الثانية وهي التقويم التشخيصي، يكون بداية
عمل جماعي على السبورة يتم أثناءه تذكير المتعلمين بما تم اكتسابه في حصة البناء. ثم تأتي المرحلة الثانية وهي التقويم لتثبيت ما تم اكتسابه كذلك، ويكون هذا النشاط فردي مثلا على الألواح أو على دفتر البحث. ثم تأتي المرحلة الثالثة وهي تقديم دعم فوري للمتعلمين الذين ما زالوا يعانون بعض الصعوبات، مثلا انتدابهم إلى السبورة ومساعدتهم على إيجاد الحل. وبعد ذلك نمر للتقويم. أولا تتم مرحلة إنجاز الأنشطة المبرمجة في الكراسة، أو يمكن اختيار أنشطة أخرى مناسبة. هنا يكون العمل فردي، يعني ليس جماعي، هنا عمل فردي يتم أثناءه اعتماد المتعلم على نفسه في قراءة الوضعية مع تحديد المعطيات وفهم المطلوب منه. في مرحلة التقويم نترك المتعلم جميع المهام بما فيها قراءة الوضعية، استخراج المعطيات الأساسية، تمثيل الوضعية واستنتاج العملية المناسبة وأيضا إيجاد الحل. إذن ثم تحدد المدة الزمنية اللازمة للإنجاز. بعد ذلك تأتي مرحلة التصحيح، ويتم أثناء هذه المرحلة رصد الأخطاء والتعثرات. إذن التصحيح يكون بشكل جماعي على السبورة، يتم أثناءه مناقشة الحلول وطريقة ومنهجية الإنجاز، ثم الانتقال إلى التصحيح الفردي على الكراسات أو على الدفاتر. وهنا يأتي دور المعلم لرصد أو تحديد الصعوبات والقيام بتوثيقها بهدف دعمها خلال حصة الدعم. وفي الأخير نصل إلى آخر مرحلة وهي الدعم والمعالجة والتوليف. إذا نستهلها بالحساب الذهني، تقدم فيه الأنشطة المبرمجة في ورقة الحساب الذهني. هنا يكون العمل فردي على ورقة الحساب الذهني مع التأكيد على إجابة أكبر عدد من الأسئلة وفي وقت وجيز وبشكل صحيح. بعد ذلك نمر للدعم والمعالجة والإنجاز والتوليف عن طريق اقتراح أنشطة مبرمجة للدعم في كراسة المتعلمين، أو تلك المقترحة حسب نوعية التعثرات أو الأخطاء المرصودة. إذن هنا يكون العمل بشكل فردي، إما على الكراسة أو على دفتر القسم مثلا، أو في شكل مجموعات. يتم مراقبة إنجاز المتعثرين والاستعانة بالقرين أثناء إنجاز وأثناء التصحيح. في هذه المرحلة يتم تفييق المتعلمين إلى مجموعات حسب درجة ونوعية الصعوبات التي يعانون منها، مع الاستعانة بالقرين. مثلا لكل متعلم متعثر متعلم متمكن، أو لكل مجموعة من المتعثرين يكون معهم متعلم متمكن. إذن يساعدهم على الإنجاز وأيضا على التصحيح. بعد ذلك يتم تقييم أثر الدعم من طرف المعلم، وذلك بتتبع إنجازات المتعلمين مع التأكد من تجاوز المتعثرين لصعوباتهم والقيام برصد تلك الصعوبات بهدف دعمها خلال أسبوع الدعم الوحدة. وبالتالي هذه هي الصيغة التي أقدم بها جدادة لدرس مادة الرياضيات على هذا الشكل. إذن حصة البناء، حصة الترييض، حصة التقويم، وحصة الدعم. وبذلك نكون قد أنهينا الجزء الخاص بجدادة مادة الرياضيات. نلقاكم مع موضوع آخر. إلى حينها دمتم في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.